راح نروح للفاتحة. الرجال بنته ميتة وحالته النفسية تعبانة كلش، دير بالك تخزيني. Okay, don't worry، يلا سهلة. السلام عليكم. بقي بحياتك عمي، خاتمة الأحزان. عم فدوة، ما صار شيء. اي، مو هي مزهرية ومكسورة، ما صار شيء. البقية بحياتكم يابا. هي بحياتك. يابا، رحمة الله والديه، يقرأ سورة الفاتحة. نصور سناب. Hi Snappers، واحلى فاتحة واحلى مرحومه والجو كلش cute. الله بالخير والعافية، الله بالخير، الله بالخير. يرحمها كلش. كافي، رد على العالم، رد على العالم. نوركم العاكس حبايب. قوم اعطيهم بعد السناب مالتك. Username. اقعد اقعد. ممنون حبيبي. حبيبي، تدلل. Thank you so much. ايش؟ هاي شنو؟ شكو؟ شو من هذا الشاي؟ لا. انا اريد شاي اخضر مال رشاقه، مو تعرف. اقول لك اكو ورا الفاتحة جيم، ليش ما تروح تتمرن به؟ والله. لا، ليش كنت اطلع six pack بوجهك؟ ايش؟ ما اشربه. طبك عرج. يلا حبيبي، تفضل على عشاك بدون زحمة عليك. شباب، على عشاك شباب. ممكن ما نفس اكل. يعني انت ما تريد؟ لا. زين، هم عندهم بيتزا؟ اي، ابن النعل، مو قاعدين بصاج الريف. اي، ما اكل ما. اخوي ابو الدفتر، ما رخصتك؟ علي الاسمر، هاي 25. هاي شنو 25؟ ايش دعوه؟ شنو المرحومة؟ تشارجر، كامارو؟ دافع من فلوس امك. باوع. بس هواية. باوع، خلينا نطلع نسلم على ابو المرحومة ونروح. ايه. اذا سويت شيء اخلي فاتحتك بصف هاي الفاتحة. Oh my God، تريد نسوي فاتحتي بهيج مكان؟ انا فاتحتي بنادي الصيد. والله يا عمي خسرناها، منطقة خسرتها، انتم خسرتوها. كانت مرة اشرف من الشرف، الله يرحمها ان شاء الله. اي والله عمو، صدق الله يرحمها، كانت كلش cute. اقول لك عمو، صدق هي شفايفها كانت بوتكس لو طبيعي؟ جيت وياكم.